كيفكن صبايا؟ شوفوا لي على هالمنظر ما أحلاه. رح أعملكن شيش طاووق بس بالفرن، للناس اللي ما عندها مكان تشوي فيها تعمل هاي الطريقة بالفرن. بيلزمنا طبعا صدر دجاج مقطع ومغسول منيح، بنضيف لها البهارات، هي عبارة عن الزنجبيل والهيل والفليفل الحمراء والكزبرة، وعندنا ملح حسب الرغبة، عندنا معلقة دبس فليفلة ومعلقة دبس بندورة. عندنا الكاري والفلفل الأبيض والفلفل الأسود، ومعلقتين لبن أو يوغورت، وعندنا معلقة خل أبيض، ومعلقتين 3 زيت مازولا أو زيت زيتون كمان بيصير. بنقلبها منيح، وبحط لها كمان عصرة ليمون إذا فيه، أنا ما كان عندي ليمون حطيت الخل بداله. الخل بيعطي طراوي للصدر الدجاج وبيخليه يستوي بسرعة، وبيعطيه حمار كمان أثناء الشوي. وبنخليها التبلة هيك، إذا قبل بيوم كمان كويس، خليها ترتاح. هاي عنا ارتاحت تقريبا، خليتها شي 4 ساعات. وقطعت هون اللي هي كمان بدي اضيفها لها مشان تسقسق الشيش طاووق بالدهنة، بتعطيها الطراوة، بتعطيها نكهة كتير طيبة. بتشكن بهذا السياخ تبعوت الشوي بهالطريقة هاي. طريقتها كتير سهلة وسريعة. بعدين بنصفها بصينية الفرن وبنحطها بالفرن، بشغل الفرن من فوق بس، وبتاكل تقريبا 10 دقايق كل طرف، بنقلبها بعد 10 دقايق. وهذا الشكل النهائي. بنصحكم تجربوها، كتير طيبة. وبقدم أنا جنبها بقدونس وفجل وسماق. صحتين وعافية يا رب.